रहमतल लिल आलमीन इस्लामिक सेंटर तालीम तरबियत नूरुन अला मर्रि ज़मान तअल्लक़ा वअज़ाअ लिद्दुनिया तरीक़न मुशरिक़ा वहुदन मिनर्रहमान यहदीना बिही लिस्सालिहाति वलिलमकारिमि वत्तुक़ा هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا مضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدافعا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا يا حافظ القرآن راتل آيه فلكل وانصت للتلاوة مطرقا يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا يا أمة القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا ولتجعليه محكما في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحققا يا أمة القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته रहमतल लिल आलमीन इस्लामिक सेंटर तालीम तरबियत खिदमत का मिसाली अदारा।